الشيء توجد عدة أشياء مميزة في سنغافورة. شوف النظافة، النظام، والشيء هنا في سنغافورة أنك الموظفين يجبدوا لك كما نقولوا ال bagage تاعك، يحطوا لك هنا، يوجدوه لك. شوف ما تتعب ما والو. شوف طريقة جميلة جدا، يحطوا كل واحد كما نقولوا الحقيبة تاعو هكذا. شوف نظام. تحياتي لكم. سير الطاكسي السنغافورية، شوف يعاونك كلش، احترام وهكذا.